حموديات رمضان وما فيه من حكايات. بكري في أيام العيد كانوا الوالدين والعائلة يمدوا الدراهم للصغار باش يروحوا يلعبوا في ال manège. بعيد على التليفونات والضوء تاع الشاشات، كانوا الدراري يستمتعوا بهاد القراوج اللي قعدونا في الذاكرة من اللي كنا صغار. اللولين في القائمة الكوابس تاع البلاستيك اللي تعمروا بحبات صغار، الزرابط الملونين اللي كنا نضلوا ندوروا فيهم، والزربوط اللي طول كتر مولاه هو اللي يربح. اللعبة تاع الفقاعات اللي كنا نعمروها بالصابون تاع المواعن، الطوموبيلات الصغار اللي يتسابقوا بيناتهم، les pouces، البلوطة اللي كنا نرموها من واحد لواحد بلا ما تطيح، البوبيات بشعرهم الطويل اللي يحبوهم البنات، الكارطة تاع les sept familles، الصوارة تاع الحج. وانتوما اما هما الالعاب تاع الصغر اللي قعدوا لكم في راسكم؟